أما بعد، إنها لحقيقة الكبرى، إنها لحقيقة الموت، لا يكابر فيها المكابر ولا يجادل فيها ذو عقل، لأن الموت مشاهد، والموت ما منه ملظ ومحرب، متاع السدى أن نأته ذاك يركب، نعمل أعمالا ونرجو نتاجها، ونبني القصور المشمخ الراشق الهوى، وفي علمنا أننا نموت وتحرب. إلى الله نشكو قسوة في قلوبنا، وفي كل يوم واعظ الموت يندب. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول جل شأنه أيضا: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. ويقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ويقول الله تبارك وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. إنها لحقيقة لا يكابر فيها المكابر ولا يجادل فيها ذو عقل. لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت وعظا، كفى بالموت وعظا. يقول ابن عمر رضي الله عنه: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. هذه هي الحقيقة. كم وكم من درس ودرس ولم يحصل على الشهادة ففارق بها الدنيا، بنى البيت ولما يدخلها ففارق بها الدنيا، اشترى السيارة ولم يجلس فيها فإذا به جلس ففارق بها الدنيا، جمع الأراضي والملايين ولم يتمتع بها ففارق بها الدنيا. انظر إلى من هوى الدنيا ليجمعها، الراح منها بغير القطن والكفن، الراح منها بغير القطن والكفن. هل سمعتم تاجرا دخل القبر بصندوقه أو طابطا دخل القبر بنجومه؟ كلا والله، كلا والله. ينقسمون الناس لأحوال القيامة وشدته، ولأحوال القبر وظلمته، وللقيامة وأحوالها إلى قسمين: قسم الذين تتوفاهم الملائكة، قسم الذين تتوفاهم الملائكة. قالوا: فيما كنتم؟ إلى قسمين كما قلنا لأحوال القيامة: قسم هم أهل الإيمان والتقوى، هم المسلمون غير عصاة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقسم الثاني هم الكفار والفجار، هم الكفار
والفجار ظالمي أنفسهم تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم يبسطون أيديهم الملائكة يقولون لهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون وكنتم عن آياته تستكبرون. هي القيامة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فإذا نفخ في الصور قالوا من بعثنا من مرقدنا قالوا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. أهوال القيامة يوم تندق فيها الجبال وتعزم فيها الأهوال وينزل فيها الرب للقضاء بين الملك الكبير المتعالي يوما يجعل الولدان شيبا. ذلك اليوم الحق لأن الله هو الحق. ذلك يوم الفصل لأن الله تبارك وتعالى يفصل بين العباد والخلائق. ذلك يوم الغبن لأن الله هو الغبن. ذلك يوم دخان. ذلك يوم الدخان. سبحان الله من موقف القيامة. يفصل الله تبارك وتعالى بين العبد والعبيد. يفصل الله تبارك وتعالى بين الحيوان. فحينئذ يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ذلك يوم الدخان. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر أي يخرجون من القبور خفاة عراة غرلا. فأما المتقون فيحشرون إلى الرحمن وفدا فنعم الوفد ونعم الموفود إليه. وأما المجرمون فيسوقون إلى نار جهنم وردا أي إطاشا فتمثل لهم النار ولكن لا ترويهم من ظعم وإنما يجدون فيه الحر والسعير. ذلك يوم يجعل الولدان شيبا. ذلك اليوم يجعل الولدان شيبا من شدة الأهوال. مثل لنفسك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور قد كور الشمس النهار وأضريت حتى على رأس العباد تسير. وإذا الجبال تطلعت بعصولها فرأيتها مثل السحاب تسير. وإذا النيران تعججت نيرانها فرأيتها مثل الحميم تفور. وإذا الوحوش لدى القيامة محضرت فتقول للأملاك أين نسير. فيقال سيروا تشهدون فضائحا وأزائبا قد أحيرت وأمور. وإذا الجنين بأمه متعلق يخشى الحساب وقلبه مذعور. هذا بلا ذنب فكيف المقيم على الذنوب دحور. هذا بلا ذنب فكيف المقيم على الذنوب دحور. والأعمال بالخواتم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث ابن مسعود المتفق عليه يقول الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. ووالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب
فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. فيا ليت شعري كيف تكون خاتمتنا وبما يختم الله أعمارنا وأعمالنا. لما حضرت محمد بن المنكدر الوفاة بكى، قيل له ما يبكيك؟ قال والله ما أبكي لذنب أعلم أني أتيت به، ولكني أخاف أني أتيت شيئا حسبته هينا وهو عند الله عظيم. حسبته هينا وهو عند الله عظيم. سبحان الله. انظر إلى السلف الصالح، انظروا إلى سلف الصالح كيف يعاملون مع ذكر الموت. كيف يكون عندما يذكرون القيامة؟ قال حسبته هينا وهو عند الله عظيم. واسمع معي لسعيد بن جبير رضي الله عنه يوم يروي لنا قصة صحيحة المشهورة المتواترة كما قال الذهبي في سيره. لما مات ابن عباس رضي الله عنه بالطائف جاء طائر لن يرى على خلقه مثله ودخل نعشه ثم لن يخرج منه، فلما دفن وإذا على شفير القبر سمع تال يتلو لم يرى ولا يرى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يوم القيامة ذلك اليوم الحق، ذلك اليوم الجبن، لأن الله تبارك وتعالى هو الجبن الحقيقي. ذلك يوم الفصل، لأن الله تبارك وتعالى يفصل بين العباد. ذلك يوم الدخان، كما قال الله تبارك وتعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو ربكم ورب آبائكم الأولين فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. سبحان الله. إنا كاشف العذاب قليلا رحمة للناس، إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. إلهنا رحمك بنا يا رب العالمين. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول مبين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه يا